شركة الإبداع للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الشاعر علي المياحي. انت قول احبك، قول احبك يا بعد روحي واهلي. اليوم راح اقرا لكم تكمله قصيدة ضحكت وشافوها طلاب القسم، اللي هي راحت وكون الخذاها يعوفها. قالت لي قول احبك، قلت لها لا، انت قول احبك، قول احبك يا بعد روحي واهلي، يا حبيبي وما رهم غيرك الي. قولي قول احبك، قول احبك يا بعد روحي واهلي، يا حبيبي وما رهم غيرك الي. وانا اقول لك يا حلالي بيتنا يقلش تعالي، صرت جنة امي يا زوجة علي. ضحكت وضحكتها كانت تختلف، ضحكة مو مالت غرب مالت عرف، ضحكت وضحكتها كانت تختلف، ضحكة مو مالت غرب مالت عرف، ضحكة بس ما بيها حس. وسولفت لي على العرس حلوة من تحكي الترافة ويا الترف. سكتت، قلت لها ليش سكتي؟ قالت ها، سكتت وصاحت علي شوية واجي. خفت مو تروح وقلبي بي كومة حكي، ابقى على الخط منتظر حتى لو طر الفجر. راحت ونبرتها بيها اسمع بكي. الشاعر علي المياحي. انقطع الخط. الو الو، ماكو. انتظرت يوم يومين ثلاثة، راحت وقطعت علي اخبارها، ودمعت عيني ورحت يم دارها. راحت وقطعت علي اخبارها، ودمعت عيني ورحت يم دارها. هوسة شفت ببابها، سألت عن اسبابها، اليوم خطبتها عرفت من جارها. راحت ومن حبها ما ارضى انفطم، راحت وظليت بس جلد وعظم. راحت ومن حبها ما ارضى انفطم، راحت وظليت بس جلد وعظم. راحت وظل بس رقمها، وظلت الحلقة وحلمها. لحظة دق قلبي وشفت دق الرقم. لحظة دق قلبي، دق قلبي وشفت دق الرقم. الشاعر علي المياحي. خابرتني وقبل زفتها بثواني، خابرتني وقبل زفتها بثواني. الو وين كنتي؟ علي ما اقدر اتعطل وياك هواي، انا رايحة علي الحقني. خابرتني او قبل زفتها بثواني، وكانت شموع العرس وسط الصواني. خابرتني او قبل زفتها بثواني، وكانت شموع العرس وسط الصواني. اش ما خلص خيط الشمع يكثر بعين الدمع. صاحت الحقني علي، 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 صاحت الحقني علي العريس جاني. الما يحصل على حبيبي يظل يتيم، وتبقى فوق لسانه بس الله كريم. الما يحصل على حبيبي يظل يتيم، وتبقى فوق لسانه بس الله كريم. بعد ما يفيد الحكي زفتك لازم تجي، السيف يتحول خشب بيد الغشيم. جاوبتها وبيا وادم تحترق، جاوبتها وبيا وادم. عشق، والبنية تنغصب تموت كل ما يقترب. السيف يتحول خشب بيد الغشيم.